okay معلم، مثل ما بتعرفوا يعني لانا بس شغلتها حركات يعني بالتيك توك، بس حركات بتعمل هيك بتغير اللبس معلم. خلينا نكمل. مفيش. السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. جيتكم في فيديو جديد، معكم محمد. okay شباب، ما شفتوا بداية الفيديو بالعنوان، اليوم الفيديو راح يكون عن لانا وقمر، فراح نعمل عليه ردات فعل. وقبل ما نبدا الفيديو حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، وصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، واشتركوا بالقناة خلينا نصل 1000 مشترك، ما يتمنى شيء. وخلينا نبدا بالفيديو. okay يا جماعة، خلينا نبدا من فيديوهات قمر، خلينا نشوف اول فيديو له. أري أري من عندك وعد ولك روحي والكبد مع الشكوى، مو قد شبعك بوس. okay يا جماعة، كبداية فيديو حلو، خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. في حاجات حذرتك منها وعليك ازاي هتلمها، انا استنى انا لسه بكلمك ولا لا انا بدي امشي خلاص، انا سكتت خلاص، انا بدي امشي. انت انا هفضل افهمك من يوم ما قابلتك، قلت لك لو بصيت بره. معلم قمر بدها تزعلني، عرفت شلون؟ انا ما بصير ازعل يعني، عن جد انا ما بصير، انا بالصعب لحتى ازعل، عرفت شلون؟ ايه خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. والله عادي بنعاود صافي سمحتي فيا طوع قلبك مزاني قلبي وحداني وليا من دور رجع لحضاني وقت تقطع. okay انا يا زلمة اني مكسور انا وما ترجعني وانا ما برجع. المهم خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. يا ما كانوا قبالي وقلبي ما حس بهالإحساس. في قمر والسلاوي ما بعرف ما تجتمعوا، بس المهم خلينا نكمل. وأنا عم بخسر كل هالناس، بس لو ضاع okay فيديو حلو، السلاوي وقمر ما بعرف ما تجتمعوا، بس المهم فيديو حلو، خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. قالوا لي نيران لو ما تحرق شي بجسمك، قالوا لي نيران بدربك واحذر. okay كمان هذا الفيديو حلو، ما يشبه شيء، خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. You used to call me on my cell phone. جيت لك okay انا هون كنت بالبيت وجيت على البحر، يعني هيك معنى الفيديو، عرفت شلون؟ خلينا نكمل. انت اللي جيتني نادتني لقيتك. okay فيديو حلو، صار فيه شوية تغيير انه رحت على البحر. المهم خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. يسري في دمي والأنفاس، يسري في دمي والأنفاس. okay يا جماعة، قمر مثل ما شفت هذاك الفيديو كان من دون مكياج، والله بمكياج يعني البنات تعرفوا شلون، يعني انت بتعرف شلون، ما بدي احكي، يعني البنات كلها مكياج معلم. okay يا جماعة، هون خلصوا فيديوهات قمر، خلينا نشوف فيديوهات لانا. ما فيش منك تخيل. okay معلم، مثل ما بتعرفوا يعني لانا بس شغلتها حركات يعني بالتيك توك، بس حركات بتعمل هيك بتغير اللبس معلم. خلينا نكمل. ما فيش منك في كل الناس. okay هذا الفيديو حلو، خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. يدري في عين مقداره، لكن طريق اختاره. okay ما بعرف ايش معنات هذا الفيديو، بس المهم خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. okay شوفوا الولاد اللي ورا، ما بعرف شو عم يأشروا، ما بعرف، خلينا نكمل. موجود يا عمري لا تروحي سيبي هذا مرهم حاطه لجروح. عن جد فيديوهات لانا ما بعرف يعني كله تغيير لبس، يعني بالتيك توك كله تغيير لبس، ما بتعمل غير تغيير لبس. okay خلينا نكمل. نور خرج من كتف يدي كنت بنادي. انا هيك انا حلو، انا حلو هيك على الكاميرا، عرفت شلون؟ okay خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. أقول لها طبعا أمير راجل خطير في الجدعنة. okay هون ليلى شال الوردة، ما بعرف ليش، خلينا نكمل. حضني بالساعات. okay هذا الفيديو حزين، يعني هون لنا انا هون حزين، عرفت شلون؟ خلينا نشوف الفيديو اللي بعده اللي هو اخر فيديو. هذا النعي نعي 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 نعي. okay يا جماعة كمان هذا الفيديو حلو ما يسوى شيء. okay يا جماعة نخص الفيديوهات وانتم قوموا بالتعليقات مين فاز ومين فيديوهات احلى. انا okay يا جماعة هون خلص الفيديوهات، واذا عجبكم هذا الفيديو حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، وهذا حساب انستغرام وتلاقوا ضيفني. بحبكم كثير، سلام.